هايا هادي سنيوة اللي عايشة كي قال لك غير هي والمسقم راسك وراسه. هادي ماشي تاع حوانه ولا تاع سهره في رمضان، هكا تبغي ديري حبيبات تاع بقلاوه ولا ديري غير هاد السنيوه تقطع لك 16 حبه تاع بقلاوه كيما هكا. والحواشي اللي يبغي الحواشي، هاي اللي يبغي دوك الحواشي قال ساهله ماهله. شوفي اش ديري، جيبي السلافه كيما هكا تعبري بالكيله. عندك انا 4 كيلات تاع فرينه، انا الكيله عبرت بفنجان، فنجان تاع قهوة كحلة. ودوك نقول بالميزان شحال جات لي ونقول لكم كي تحسبوا. ديري في ديك الفرينة ديري رشه ملح، la vanille، نص مغرف صغيرة خميره تاع كاطو، وعندك كاس غير ربع تاع السمن دايب وبارد تبسي به فرينتك، وعندك كيله تاع ماء وما زهر مخلط. تلمي عجينتك normal، تدلكيها واحد فتاته وتقطعيها وتكملي. واللي بغات تحسب تقضبي السني تاعك، شوفي شحال فيه الطول وشحال فيه عرض. كما تاعي فيه 30 على 10 سنتيم، تقضبي ديري الطول في العرض. هذاك الحساب اللي تصيبيه هو العبر تاع الفرينة وتاع الكاوكاو وتاع العسل، فهمتي ولا لا؟ كيما انايا درت 30 في 10 جاتني 300 غرام، جاتني 300 صح. من بعد درت 300 غرام فرينه وطيح لكم 300 غرام كاوكاو و300 غرام عسل. بصح انا دائما نبغي في الكاوكاو نزيد باش تجيني حبه عالية، وفي العسل نبغي تاني كنزيد باش تجيني حبه معسله بزاف. هذا هو الحساب. قلت لك العجينة تاعك كي نقولوا حنا تروليها وتلميها وتدلكيها، تقطبيها تقطعيها على 12 كره، وديري كل 6 كرات في شكاره وتخليهم يريحوا من ساعتين للفوق. ما ريحت لك العجينة تاعك قد ما راح يجي لك قال لك البقلاوه هكا تعاونك في التوراق وكل شيء. هنا الكاوكاو درت انا 400 غرام، ولا بالكيله ديري 3 كيلات ونص تاع كاوكاو محمص ومطحون. انا خلطت معاه noix de coco، وديري نص كيله تاع السكر ورشه تاع قرفه ورشه تاع الملح، وتخلطيهم على الناشفين وتخليهم ما تشمخيهمش دروك. هي ووجدي تاني زوج مغارف كبار تاع السمن دوبيهم باش تورقي. وهنا بداي تورقي في العجينة تاعك. هذه هي تقضبي، قلت لك ديري 6 كرات في 6 كرات في شكاره. اما انت اش تديري، تقعدي تحلي بزوج كرات كما ندير كيما هكا انا بالمايزينا، وتلصقي وحده مع اختها وبيناتهم ديري مايزينا، فهمتي؟ ديري غير 3 مايزينا، ما تكثريش بزاف. نقولوا حنا زوج متلاصقين مع زوج متلاصقين مع زوج متلاصقين. هذه هي. من بعد تسد فيهم نقولوا حنا في السني تاعك، وانتيا ديري التوريق اللي يساعدك. هذه ما فيها لا machine لا والو. تقضبي داك السني تاعك تدهنيه كاع بالسمن كيما هكا، تدهنيه غاية الغاية، الحواشي القنات لتحت كلشي، وتروحي تحلي العجينة تاعك الاولى اللي حليتيها، تحليها كيما هكا بالمايزينا. هنا راهم زوج متلاصقين، قلت لكم ديروا زوج متلاصقين، حليها بالمايزينا وفرشيها على السني تاعك غير بالسياسة، ما تقرنيش معاها، نعرفك مقرونة غير لا تما ما تعشي مبشتها ومقطعتها. وين تفرشيها عاودي دهني تانيك بالسمن وحلي تانيك العجينة الزاوجه وحطيها فوقها وهي رايحة. تسمى ديري الزوج في الزوج في الزوج صح. كي تكملي عادك باش تروحي تشمخي الكاوكاو تاعك. انت ديري كاوكاو ولا ديري لوز، حتى ولا درتي لوز تانيك حمصية غير واحد الفتاتة ديريها تاع التحماص نقولوا حنا، وطحنيه، ما تطحنيش بزاف، نقولوا حنا ما ديريش كاع رطب رطب وما ديريش خشين خشين. هذه هي. هنايا قبل ما تروحي نقولوا حنا تشمخي الكاوكاو تاعك، عاودي حلي الست كورات الزوجي هذوك اللي كانوا في الشكاره، خرجنا قلنا زوج شكاير، حليهم كيما حليتي الاولى، كل زوج مع بعض وبيناتهم مايزينا. هاي هنايا حلينا الاولى، عادك باش تروحي تشمخي الكاوكاو تاعك ولا اللي درتيه. انا درت هنايا 21 مغرف تاع مازهر. ما تشمخيش بزاف وما تخليش ناشف بزاف باش ما نقولوا حنا ما يطير لك شيء. وتاني حتى قلت لك حتى كي تبغي تفرشيه باش تروحي تشمخيه هكا في طوع ديك الطبقة الفوقانيه ما يطيب لك ما طير لكش، تقعد لك لاصقه. شوفي سقميه غاية الغاية باش يجي كاع الوجه نيشان والحبه طالعه، وحطي العجينة تاعك بالفوق غير بالسياسة، ما تزيريش عليها من الفوق، زيري في الطراف في الجناب، لصقي العجينة مع العجين وعاودي زيدي دهني. وهنايا اقعدي تورقي كما ورقتي التحتانيين ورقي الفوقانيين. حلي كل زوج مع بعض، ديري وديري بيناتهم السمن وغطيها وخليها تاني كتريح هكا العجينة تاعك ما تنشف لك شيء. ديك ربع ساعة ولا قطعي الحواشي كاع كيما هاك، وهاد الحواشي عاودي شمخيهم بالمازهر نقولوا حنايا، وديري بهم وردات باش تزوقي. هذا مكان. هيا وقطعي جيبي خدمي قاطع ماذا بيك، وبداي تقطعي في البحلاوه تاعك، تعرفوا تقطعوها، قطعي الحواشي قبل، من بعد تقعدي تقطعي فيها كاريات. قاعدة نشمخ انا الخدمي في السمن، خاطش الخدمي ما كانش قاطع بزاف، وقطعيها كيما هكا كاريات، وما تبقي من السمن ديريه كاع من الفوق. قلت لكم كنت مذوبه زوج مغارف كبار تاع السمن، هذاك زوج مغارف كبار تاع السمن ورقت به ودرت من الفوق، جاتني حدو قدو. وزوقي كيما هكا بكوكاوات. ايوا كل ما تبغي ترشقي كوكاوه ديري فتحه بالخدمي ورشقي الكوكاو ودخليها طيب من التحت، دير لك ديك 45 دقيقة وين خليها طيب لك غاية الغايه، نقولوا حنايا هكا في طوع تتورق لك مليح على نار متوسطه. كي طيب لك من تحت شعليها من الفوق تحمر وخرجيها. كي تخرجيها تم بداي تعسلي فيها غير وسياسه. وكي تعسليها كاع تعسليها بواحد 450 غرام تاع عسل باش تجيك معسله غاية الغايه، فهمتي؟ نقولوا حنا دائما زيدي العسل على العبر اللي درتيه في الفرينة والكاوكاو، وتغطيها بشكاره باش تقعد لك طرية للداخل، وتخليها تبات. غد من داك عندك باش تقطعيها تاني، ماشي زعما غير من سنين صغير تقطعيها تمتم ولا لا، خليها تبات باش تقطعيها وتجيك معسله حتى للقلب، هذاك الكاوكاو والحشو هذاك يتشرب لك غاية العسل. ايوا شوفوا شحال تقطع لكم الله يبارك مع الحواشي مع 16 حبه، كاش ضياف كاش غدوه هكا في العيد، الا وحدكم تبغوا ديروا غير طبيسي ولا غير هادي وتقدكم بلا لكم دوك السنية الكبار. واذا جات في قلبك ثاني تنجمي ديريها. والسني تاعي قلت لكم فيه 30 سنتيم على 10 سنتيم، وريت لكم كي تحسبوا. اي وعلى الله صاي، اي روحي تلقاي الخير حبيبتي، الله يحلي ايامك ان شاء الله.